أهلا ومرحبا بكم متابعي قناة ستارز في فيديو جديد. ما تنسوش أصدقائي دعمكم لنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد معنا. ومرحبا بكل تفاعلاتكم في التعليقات. قامت وزيرة العدل بزيارة غير معلنة إلى السجن المدني بالمرناقية، زارت خلالها وحدات الأعوان وبعض الأروقة والغرف والأجنحة. وتحدثت جافيل وفق بلاغ إعلامي صدر عن وزارة العدل مع الإطارات والأعوان، ودعتهم إلى أن تكون معنوياتهم مرتفعة وأن يحرصوا كل الحرص على حسن تطبيق القانون والالتزام التام بتوخي اليقظة والجاهزية للحفاظ على أمن الوحدة السجنية وسلامة المودعين حسب قولها. وأكدت ليلى جفيل أن الوزارة ستظل السند الأول والداعم لكافة الإطارات والأعوان. وحملت الوزيرة المنتسبين لسلك السجون والإصلاح مسؤولية الحفاظ على أمن الوطن وسلامة ترابه، مؤكدة على أن من أخطأ أو خالف القانون سيتحمل مسؤوليته كاملة. كما طمأنت وزيرة العدل أعوان سجن المرنقية، وأكدت الحرص على النظر في سبل تحسين وضعيتهم ومراعاة خصوصية الظروف المهنية التي يشتغلون فيها. وعاينت وزيرة العدل النقص الحاصل في الإطار الطبي العامل بالوحدة السجنية في الفترة المسائية، مشددة على ضرورة تدعيم المنظومة الصحية بالمؤسسة السجنية والإصلاحية وتعزيز خدماتها. وفي إطار متابعة ظروف إيداع المساجين، زارت جفيل عدد من الغرف والأجنحة وتحدثت مع المودعين، منصتة إلى مشاغلهم التي تعلقت أساسا بالنقل والعفو والسراح الشرطي، مؤكدة حرص الوزارة على التعامل مع كافة الطلبات على قدم المساواة في إطار الالتزام التام بالقانون والمعايير المعتمدة في الغرض. وكانت ليلى جفيل أدت قبل أكثر من عام زيارة إلى سجن المرنقية، واجهت خلالها العديد من الانتقادات من قبل الموقوفين والمعتقلين الذين نقلوا إليها الظروف الصعبة في هذا السجن من مختلف النواحي الإنسانية وظروف الإقامة.